ketemu orang yang gagah kaya, aku berdoa mudah-mudahan kamu seperti dia, kamu jawab mudah-mudahan enggak seperti dia. Wa marru bihadil mar'a bihadil ama, ada orang bawa geret ini budak, wa hum yadribunaha, padahal dia memukul ini, orang-orang ini memukul ini budak dan menuduh zanaiti sorakti, kamu zina, kamu curi. Fagultu aku mendoa, Allahumma la taj'al ibni mithlaha, aku doakan supaya kamu tidak jadi seperti dia. Kamu jawab Allahumma ja'alni mithlaha, ya Allah jadikan aku seperti dia. Kalau anak itu berkata, anak itu ngomong sambil juna, innar rajula kana jabbara, orang yang ibu minta aku seperti dia itu adalah, dia adalah orang yang zalim, dia adalah penguasa yang otoriter. Faqultu, aku berkata, Allahumma la taj'al mithla, ya Allah jangan engkau jadikan seperti dia. Wa inna hadhihi, dan ini perempuan, yaquluna laha zanaiti wa lam tazni, memang orang menuduh dia berzina tapi dia tidak pernah berzina. Orang menyatakan sarakti, kamu mencuri, wa lam tasdik, dia tidak pernah mencuri. Maka aku katakan, ya Allah jadikan aku seperti orang ini. Lebih baik jadi orang yang terzalimi daripada menjadi orang yang zalim. Itu ceritanya. Dan sekarang Habib Abdullah menerangkan. Umil. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nur al-mubin. Sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. أخبرنا النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم في هذا الحديث أن هناك من الزمن الماضي تكلموا في المهد، وذكر لنا في هذا الحديث 3 منهم من بني إسرائيل كما تقدم شرحه في الحديث. وأول من تكلم في المعهد الذي ينبغي لنا ذكره هو النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، فإنه ممن تكلم في المهد، وكان كما ذكر في بعض كتب السير يناغي القمر وكأنه يكلم القمر وهو لا زال في المهد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ذكر أن الخليل إبراهيم تكلم في المهد، وابني الخالة تكلما في المهد، سيدنا عيسى وسيدنا يحيى كذلك من تكلم في المهد، هؤلاء من الأنبياء والمرسلين. كذلك شاهد يوسف تكلم في المهد، شاهد سيدنا يوسف عندما اتهم أنه راود زليخة عن نفسها وهو بريء من ذلك، فجيء بغلام صغير في المهد قد كان في القصر وكان حاضرا، فتكلم ذلك الصبي ببراءة سيدنا يوسف فقال إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذب، وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. فعرفوا أنه بريء، مع أنه بريء حتى يستروا عن أشرافهم تلك المعصية اتهموا سيدنا يوسف ووضعوه في السجن 12 سنة، وقيل 7 سنوات وقيل 40. كذلك هناك تكلم كثيرون. النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث ذكر لنا 3، أي كأنه يقول من بني إسرائيل، فهؤلاء متفق عليهم. ولا هناك كذلك كما تقدم معنا في قصة الإسراء والمعراج عندما أسقطت المشط ماشطة بنت فرعون، ماشطة بنت فرعون، فقالت بسم الله، فقال لك إله غير أبي؟ قالت نعم، الله خالقي وخالق أبيك. فأخبرت أبيها فأتى بها فأحرق زوجها أمامها عندما وجدهم مؤمنين بالله، وأحرق أولادها أمامها وضعهم في النار، فكانت تحمل طفلا صغيرا فأرادت أن تتراجع، فقال لها يا أمه اصبري، تكلم في المهد فتقدمت. فلهذا قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم وجدت رائحتها عندما في ليلة المعراج وجد رائحة هذه المرأة، لأنه عجن الإيمان
في قلبها ولم ترجع عن إيمانها، ومع العذاب الذي تلقته من ذلك الكافر فرعون. هؤلاء كثير ممن تكلم في المهد. هذا جريج تكلم شاهده في المهد، لكنه كان قد يقول، قال كيف في هذا الحديث يقول أمي صلاتي أمي صلاتي، كيف هذا أمي صلاتي؟ هذه تبطل الصلاة؟ شرع من قبلنا ليس شرعا لنا، سواء كان. لو أنت الآن في الصلاة واحد دق الباب، أنا أفتح الباب أو أتم صلاتي، بطلت صلاتك. التردد في قطع الصلاة يبطل الصلاة. يقول كيف جريج هذا؟ نقول هذا جريج كان في زمن الفترة. جريج كان في زمن من بين سيدنا عيسى والنبي محمد صلى الله عليه وسلم. هذا كان اتخذ صومعة يصلي، ولو كان عنده من فقه الباطن شيء لأجاب أمه، لأن إجابة الأم أو الأب أفضل من إتمام صلاة النافلة، لأنها أول يوم تخلى، كان يشتغل بالتجارة، فيوم رأى التجارة مع الخالق ما تنفع، قال أحسن تجارة مع الخالق، فبنى له صومعة حتى أمه تأتيه لا يكلمها من النافذة وترجع. 3 مرات تأتي إليه وهو لا يكلمها وهو في الصلاة، فثالثا دعت عليه. لو كان في فقه الباطن عنده شيء جريج لا بطل صلاته وأجاب أمه، لأن إجابة الأم والوالد إذا كان يشق عليهم عدم إجابتهم تقطع الصلاة النافلة وتجيبهما، بخلاف صلاة الفرض. فشرع من قبلنا ليس شرع لنا. كذلك نتعلم من هذا الحديث عدم استعجال الآباء والأمهات في إذا عصى الابن أو البنت أمر الأم أو الأب، لا يتعجل في الدعاء عليهم، فإن التعجل في الدعاء عليهم يفسدهم. كما قال جاء رجل إلى عند سيدنا الحسن فقال أشكو إليك من عقوق ابني، فقال هل دعوت عليه؟ قال نعم. فقال لقد أفسدته، لأن دعاء الأم والأب على الابن مستجاب، فلعل يصادف ساعة إجابة، فلا ينبغي لك أن تدعو على ابنك أو بنتك، بل حتى على مالك أو على حيوان أو على سيارة أو نحو ذلك من الحمق ذلك أن يتعجل بالدعاء، فلعل يصادف ساعة إجابة فيضر نفسه ويضر من حوله في ساعة غضب. فلهذا تعجلت سيدتنا هذه أم سيدنا جريج بالدعاء، فهو كان عابدا، لكنه ليس كل عابد يكون كاملا في المعرفة بالله سبحانه وتعالى، لكنه عندما كان متهما مظلوما أراد الله تبرئته، فجاء ذلك الغلام وقال له من أبوك؟ قال فلان. وقد تقدم هنا في جاوة من تكلم في المهد في جاوة كذلك. الحبيب عبد القادر بن أحمد بن قطبان السقاف عندما اتهم في بلد التي كان يسكن فيها وهي موجوساري، فهكذا جاءت امرأة واتهمته بما وقع لسيدنا جريج، فجاء سيد عبد القادر بن أحمد السقاف ووضع يده على ناصيته وقال له من أبوك؟ قال فلان أبي، كرامة لهذا السيد. شيخ فتح الحبيب أبو بكر بن محمد السقاف، وهكذا في زمن النبي محمد صلى الله عليه وسلم تكلم. مبارك اليمامة التي ذكر قصته في سنن البيهقي كذلك كثير تكلموا ذلك. فهذه الذي تكلم إنما نأخذ العبر من هذه القصص، وليس المراد أنها مجرد قصة ناله بها، لا، المراد بحكاية القصص أخذ العبر منها. الله يجعل لنا ولكم عبرة فيما نسمع وفيما ننظر، ويجعل كلامنا كله عبرة وموعظة لأنفسنا ولأحبابنا ومن أحاطت بشبكة قلوبنا يا رب العالمين، بجاه النبي وآل النبي، وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Diterangkan di sini 3 bayi yang berbicara hanya 3. Yang berbicara dalam bayi hanya 3. Ini yang dimaksud bayi Bani Israel. Tapi sebenarnya bukan 3 ini aja yang berbicara waktu bayi. Di antaranya Nabi Muhammad berbicara waktu bayi. Melahirkan itu bertasbih, bertahmid.
Kemudian Nabi Ibrahim diriwayatkan berbicara waktu bayi. Nabi Isa dan juga Nabi Yahya berbicara waktu bayi. Banyak sebenarnya. Kemudian kalau tahu ceritanya Nabi Allah Yusuf ketika dirayu sama Zulaikha, kan mendatangkan saksi. Saksinya bayi, seorang bayi. Akhirnya bayi tadi itu yang menyatakan in kana gamisuhu gudda min gubulin fasadaga wa huwa fasadaga wa huwa wa hiya minal kadhibin. Wa in kana gamisuhu gudda min dublin fasadagat wa huwa minal kadhibin. Kalau memang yang robeknya tadi itu dari muka, kalau robeknya itu adalah dari muka beneran, yang perempuan. Kenapa? Mau diperkosa, dia akhirnya berontak, ngerobek yang di muka. Dan Yusuf bohong. Tapi kalau robeknya dari belakang, ya berarti dia yang narik. Sedangkan Yusuf lari. Dan Yusuf bener, perempuan itu yang bohong. Beneran yang robek dari belakang. Yang robek yang belakang. Bayi. Juga diceritakan bagaimana tukang sisir putri Fir'aun. Yang gara-gara nyisir putrinya Fir'aun kemudian jatuh, sisirnya baca bismillah. Sampai akhirnya satu keluarga kan dibunuh. Waktu mau dibunuh dengan bayinya ini mau dimasukkan ke enceng yang berisi air panas. Maju mundur nih, bagaimana anakku ini? Ngomong itu anak, ya umma ga'i wala tataga'asi fa innaki alal haq. Terus ibu, jangan mundur, terus lemparkan diri kamu benar, kita masuk surga bersama. Ngomong itu bayi. Banyak sekali bayi yang begitu itu banyak. Tapi ini harus dipahami, yang dimaksud di sini adalah yang dari Bani Israel ada 3. Kemudian kalau kita lihat cerita tadi itu, gambaran cerita bagaimana si Jurej tadi ini, dia itu berkata, ibuku atau sholatku ya. Mungkin itu perkataan hati, tapi juga mungkin itu perkataan ucapan, lafaz. Pertanyaannya, lo kan batal sholat kalau ngomong. Syariatnya lain Pak. Syariatnya Nabi Muhammad dengan syariat yang sebelumnya lain. Syariat yang dulu bicara dikit dalam sholat nggak batal. Kalau syariatnya Nabi Muhammad nggak bisa. Kalau dengan sengaja maka bisa batal. Kedua, kalau kita lihat dari doa ibu ini pelajaran. Bapak, ibu jangan gampang-gampang cepat doakan anak jelek. Kenapa doa bapak ibu itu diterima oleh Allah? Doakan yang baik. Anak akan bisa celaka gara-gara doa orang tua kalau model begini nih. Karena itu ada seorang datang, dia mengeluh anaknya. Kamu pernah doakan jelek ya? Iya, ya kamu yang rusak anak kamu. Doakan dapat hidayat, jadi anak yang soleh, begitu seharusnya. Bukan doakan jelek. Ya akhirnya nasibnya, anaknya masa depannya begitu. Kemudian pilihan ibu orang tua. Kalau sholat sunnah, kalau memang bisa kasih isyarat, tahu orang tuanya nggak ada masalah. Kalau enggak, batalkan. Kepentingan orang tua lebih utama. Kecuali kalau sholat wajib, selesaikan tapi dengan cepat. Jangan dilama-lamakan. Ini bagaimana derajatnya kedua orang tua. Ya? Bagaimana derajat kita orang tua. Dan berbicara waktu kecil ini, sebetulnya banyak di antara sahabat ada yang berbicara waktu bayi. Mubarak al-Yamamah. Ada. Bahkan di Indonesia, dulu di Mojosari itu ada Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad bin Gudban.
Itu termasuk gurunya Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf. Pernah difitnah. Jadi bukan hal yang baru. Kalau ada Habib atau orang soleh difitnah zina, bukan hal yang baru. Paham ya? Bukan hal yang baru. Karena itu hati-hati. Ini juga begitu. Bawa bayi malah. Dituntut ini Habib ini. Karena menghasilkan anak dari berzinaan katanya. Ini Habib soleh, ini wali Allah ini. Akhirnya begitu. Akhirnya udah kepepet, ya karomah. Siapa bapak kamu ngomong fulan. Udah, mulai saat itu dia keluar kembali lagi ke Hadramut. Nggak tinggal ada di sini. Khawatir nanti dikultuskan sama orang. Nah, karena itu jangan kaget kalau ada orang nuduh orang yang soleh itu berzina. Dan itu pernah terjadi zaman dahulu, bahkan zaman sekarang. Bahkan pernah itu dituduhkan kepada istri Nabi. Oh, bahaya itu fitnah ya. Bahaya itu fitnah. Nah, karena itu hati-hati ya. Nggak usah percaya dengan yang gitu-gitu. Kecuali kalau memang ada bukti. Akhirnya ngeletek SP3. Udah dirame-ramekan, ngeletek semuanya. Nggak ada bukti. Karena itu hati-hati, nggak boleh nuduh itu ya. Nggak boleh nuduh, bahaya itu semuanya. Cerita ini semuanya diceritakan oleh Nabi SAW. Itu adalah supaya kita mengambil ibrah. Jadi kalau kita dengarkan cerita, jangan seperti kita dengarkan dongeng. Asik, begitu. Ini bukan anak kecil supaya tidur, bukan. Ini ngomong sama orang yang sudah dewasa dan berakal. Untuk supaya berpikir, mengambil hikmah. Dan mengambil di sini pelajaran. Pelajaran berikutnya, tambahan, cita-cita itu jangan melihat dohir. Tuh lihat. Jangan pingin jadi kaya, jangan pingin jadi pejabat, tapi nggak tahu orang itu dolim apa enggak. Jangan. Cita-cita anaknya jadi orang yang soleh. Kalau mau bercita-cita lebih baik jadi orang yang terdolimi daripada orang yang dolim. Kalau mau jelek-jelek Anda. Kalau mau tidak ada pilihan yang lainnya, tapi jadi orang yang soleh yang tidak terdolimi atau yang membantu orang yang terdolimi itu akan tentunya lebih baik. Artinya bayi ini menyatakan jangan melihat pada yang zahir, tapi lihatlah pada hakikatnya tadi itu. Yang tertuduh kadang-kadang orang yang soleh, orang yang baik, orang yang tidak pernah melakukan. Yang penampilannya hebat, kadang-kadang iyalah ya pencuri, itulah koruptor kadang-kadang. Itulah orang yang zalim kadang-kadang. Karena itu kita harus betul-betul mendidik anak kita. Tidak boleh anak kita menjadi orang seperti itu. Malah kalau perlu anak kita harus siap terdolimi daripada siap menjadi orang yang zalim. Wallahu alam. Fatiharatul haddad wa hadatun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء والأرض ولا يعود حفظهما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء
وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد الإسلام دينا محمد نبيا بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام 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 يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤذين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا الله كاشف الغم يا من العبد يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من العبد يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من العبد يغفر ويرحم استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا استغفر الله رب البرايا استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا استغفر الله رب البرايا حق المعبود الله الموجود لا إله إلا الله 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 لا إله لا إله إلا الله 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 لا إله لا إله إلا الله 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 لا لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم ورضي الله تعالى عن أهل بيت المطهرين أصحاب المهتدين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم
أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس فاسق الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. فاتح إلى سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه أزواجه وذريته وأهل بيته وإلى سيدنا المهاجر اللهم بن عيسى وأصول وفرهم أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مسوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويؤيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة إلى رسولنا الأستاذ الأعظم الفقيه المقدم محمد بن علي بعلبي وأصوله وفورهم وجميع ساداتنا على بعلبي وأصولهم وفورهم أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مسوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويؤيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة إلى أرواح ساداتنا الصوفية أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض إلى مغاربها أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مسوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويؤيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة إلى سيدنا صاحب الرد بقطب الإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علي بن محمد الحداد وأصوله وفروعهم أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مسوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويؤيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة للأرواح كافة عباد الله الصالحين ووالدينا ومشايخنا في الدين وذوي الحقوق علينا وأموات أهل هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله أجمعين وإلى أرواح أموات المسلمين وأحياهم إلى يوم الدين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويفرج كروب المسلمين ويرحمهم ويشفي مرضاهم ويجمع شاملهم على الهدى ويؤلف ذات بينهم ويولي عليهم خيارهم ويصرف عنهم شرارهم ويكفينا ويهم شر الفتن والمحن والمؤذيين المتعدين من قريب أو بعيد يرخي أسعارهم يغزر أمطارهم يؤتي كل سائل منا منكم سؤال على ما يرضي الله ورسوله ويفتح علينا فتوح العارفين يختم لنا بالحسنى وأراد لنا في خير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة سخطك والنار. يا عالم سر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا. يا عالم سر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا. يا عالم سر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. جزا الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عنا خيرا. جزا الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عنا ما هو أهله. جزا الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عنا خيرا. جزا الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عنا ما هو أهله. جزا الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عنا خيرا. جزا الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عنا ما هو أهله. جزا الله سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم عنا أفضل ما جزى النبي عن أمته. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة والقبول.